كنت اشتغل انا، بعدين هاي صاحبة السكن اللي انا ماخذ منهم هاي الغرفة اجت وجابت لي هذني الاشياء. شوفوا، خل اراويكم اياهن. جابت لي اياهن وتقول لي يعني طقوس مالت المسيح وكذا، فجابوا حتى يضيفوني انا هم. هسه اراويكم شنو جابوا لي. هذن البيضات جابوهن والسمك و تمن، يعني رز مع كشمش وكذا، هذا الزبيب وهاي. ف ناس طيبين وما ردت اكسر قلبهم. يلا هم عاشت ايدهم. ردت يعني اراويكم شلون يضيفوني وكذا. هاي هم هنا خالين هذني، شوفوا يعني يحتفلون بهيك شي وعندهم شي مهم. شوفوا هذني. يخلون هاي جت هنا خلت هذا الخمر اشياء حلوة يخلون. هذا هم شوفوا البخور وكذا، شوفوا شلون حلو. It's beautiful. يقولون شوفوا شوفوا. Angel. Yeah, angel. Hast du da Angel? Oh, Oh, yeah. Chocolate. It's broke? Бачите. ما ادري انكسر عندهم شي ولا، بس شوفوا هاي هنا شلون حلو يسووا هذين الحلوات اللي هنا. والله كل شي وكل عشي. Afrika. Mesela. هنا عندهم سيارات، خلينا هذا BYD الصيني وماركات مختلفة اكو مثل LC، نيويوركرز، واجواء حلوة هنا. Çeneli o çeneli.